اعرف منين او ليه بيحصل السعال، وامتى كمان ممكن اخد له علاج؟ السعال هو المفروض اللي بيحصل تهيج نتيجة شيء عمل تهيج في حلقك او في الممرات الهوائية بتاع الجهاز التنفسي، فبيحصل رد فعل عند الجسم عشان يخرج سبب التهيج ده، فبيحصل السعال عن طريق النهايات العصبية اللي المفروض موجودة في المجرى التنفس بتاعنا، بيوصلها لرسائل للدماغ ان في سبب او حاجة سببت تهيج، فبالتالي بيحصل السعال عشان نطرد الحاجه اللي سببت التهيج ده. تمام. المفروض السعال لو هو من وقت للتاني كده، المفروض هو حاجه صحيه مش حاجه مضره، ان الجهاز المناعي او جسمك بيعمل رد فعل لحاجه غريبه دخلته. تمام. فلو كحه كل فتره مفيش مشاكل، حاجه صحيه يعني. انما الكحه المتواصله، السعال المتواصل لاسابيع، ساعتها بقى يبقى في مشكله او في سبب لزياده السعال، ساعتها لازم نلجا للطبيب. المفروض لو هو استمر لمدة لأقل من 3 أسابيع يبقى سعال حاد. المفروض لو استمر ل4 أسابيع عند الأطفال يبقى سعال مزمن. 8 أسابيع عند الكبار يبقى سعال مزمن. السعال أسبابه كتير، بس هو في الأساس لو هو عابر كده كل مرة كحاية كم مرة كده، السعال مرة أو مرتين كل فترة، ده ما فيش أي مشكلة فيه.